السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يلا نعمل بقى أكل فلاحي من اللي احنا نفسنا فيه وبنحبه، مع أكل على السريع كده علشان الحبايب. هنعمل بقى برام ترلي، ونعمل برام رز معمر، وهنسلق اللحمة بقى بالطريقة الجميلة بتاعتنا. حطينا المية، جزر، حطينا طماطم، حطينا بصل، وحطينا بقى الفلفل الأسمر في قلب الشوربة، وظبطنا الشوربة بتاعتنا. معانا بقى نعمل برام رز معمر. هنعمل بسلة بتاعتنا، ونعمل بقى البرام الرز المعمر الخطير. هنغلي اللبن، أهم حاجة في الرز المعمر إن احنا نغلي اللبن، وناخد بقى وش اللبن بقى بتاعنا كده، وحتة قشطة معانا. فرطنا البسلة الجميلة بتاعتنا، وقطعنا معاها الجزر. كان نفسي أحط بطاطساية بس نسيت، لأني كنت مستعجلة وفاكرة نفسي إن أنا عمالة أصور. مين بيحب يحط حتتين لحمة كده وشوية شوربة في قلب البسلة زي كده؟ اغسلي الرز بتاعك وصفيه كويس جدا، واغلي اللبن بتاعك، وبعدين تمسكي اللبن بقى بحتة قشطة كده، والرز بتاعك بقى بحتة قشطة، وتدعكي بحتة القشطة دي. والبسلة بتاعتي سبتها على البوتاجاز شوية مع الحتتين اللحمة، وبعدين بقى هحطها بقى في طاجن، ونحطها في الفرن. حطي شوية سكر. بقول لكم أنا غليت اللبن لحد ما عمل طبقة من كده، مسكت حتة قشطة دعكتها في قلب الرز، حطيت شوية ملح وشوية سكر. تقولي شوية سكر يا شيري؟ أقول لكم هاتوا شوية سكر بس وحطوهم في وش البرام كده، الطاجن بتاعنا هتلاقيه خطير خطير خطير. هقول لك بقى معلومة جميلة على المشي كده. حط الطاجن بتاعك بتاع الرز المعمر على الشواية. أولا لا هيفور منك، ثانيا هتبقى تاخدي بقى برام أو طاجن زي ما بتقولي، فخار من الجميل ده كده، وتحطيه في الفرن. خدي بقى شوية رز معمر بألف هنا وشفا، وهتدعولي. شايفين الوش؟ بقى جبنا حتة قشطة حلوة كده ودعكنا بيهم الرز، حطينا معلقة ملح، معلقة سكر، وحطينا ذرة ملح صغيرة كده. حطيناه على الشواية ياخد وش كده جميل، وبعدين شغلنا من تحت. تكون البسلة بتاعتك اتظبطت، وتقومي حطها بقى مع حتتين لحمة في قلب الفرن. الله الله الله. وتزوديها شوية شوربة حلوين كده من الشوربة اللي طلعت عندك كده يا سيدي. طبعا هو الأكل ده كان بتاع الغدا، أما الأكل بتاع البانيه ده ولادي بقى ما بيحبوش غير البانيه. أعمل إيه؟ بقول لكم بقى تاني معلومة بقى على الماشي. إيديا يا ولاد كانت باشت من الشغل والله. الليمون، خدي برضو معلومة على المشي كده، لما الليمون يكون رخيص بقول لك حطيه في قلب الفريزر. تاخدي بقى منه كده، تاخدي بقى للبانيه وانت بتعمليه وانت بتغسليه. دلوقتي الليمون ب40 جنيه وب45. عملنا البانيه بقى منه صدمة، وعملنا منه هنا، وعملت شوية رز بسمتي جمال كده علشان الحبايب هياخدوهم معاهم وهم ماشيين. هو ده أكل ولادي. ملك بقى جت عملت لنا بقى شوية كيك بقى حلوين كده، ودلعتنا بيها. عملت لنا الكيكاية دي بالليل. شايفين؟ ايه رأيكم؟ قول الملك بقى تسلم ايديكي على الكيكات الجميلة ديت، وهوريكم بقى شوية كيكات من الملك بتعملها لنا كده. شايفين؟ خليها بالليل واحنا قاعدين كده، تقوم تقول يلا اما يحللكم بقهم. ربنا يحلي دنيتها ويسعدها ويوفقها. ادعوا لها يا ولاد، ادعوا لولادنا كده ان ربنا يوفقهم ويسعدهم ويبارك لنا فيهم. دي واحدة تانية على فكرة، عملت الصوص بتاعها، خدت منه وحطت شوية هنا وشوية هنا. ادي واحدة تالتة. ادعوا لها بقى ان ربنا يكبر بخاطرها. يا ريت تسعدوني باللايك بتاعكم، ودعوة حلوة ليا ودعوة حلوة لبنتي وولادنا، ان ربنا يسعدهم ويوفقهم في الامتحانات. الامتحانات جاية يا ولاد، ادعوا لولادنا ان ربنا يوفقهم يجيبوا تقدير جميل. وادعوا لبناتنا كده الحلوين، بنوتاتنا الحلوين كده، ان ربنا يسعدهم ويوفقهم ويخليهم لنا. ايه رأيكم في الكيكات بتاعت ملك؟ شايفين؟ بتقول لكم شايفين؟ تسلم ايديك يا ملوكة، وربنا يبارك فيكي ويحفظك. بحبكم في الله يا احلى اخوات في الكون كله، في رعاية الله. مع السلامة.